السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ بمناسبة ذكرى المولد النبوي الشريف قلت نشارك معكم الفطور ديالي انا والوليدات النهار ديال العيد ديالنا. هانتوما الفطور ديالنا المتواضع، الوليدات راه جالسين كيتسناو يفطروا. هانتوما هذا بلاطو د الحلوة، الصراحة فيه الصابلي بزاف، كيجي زوين الصراحة، واعر، الاشكال ديالو واعرين. اللي بغى شي commande البنات مرحبا بكم. مسمن ديال الشوكولاتة راه فايت ليا شاركته معكم. المهم ها هو الخبز حتى هو راه شاركته معكم، بغير وكذلك المسمن الحرشه اللي بقات ليا راه غنشاركها معكم ان شاء الله. ايوا الوليدات، ديك البنية جات ضيفه عندي هي و الدراري ولادي، كاين الحسين ها هو وكاين محمد، كيقولوا لكم عيد مبارك سعيد. وكنتمنى البنات يعجبكم الفطور ديالنا. باي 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 عليكم، bisous bisous. الوليدات تبارك الله فرحانين، لابسين فوقياتهم وباركين ما شاء الله. وحنا من بعد ما فطرنا خرجنا حنا دابا في الطريق غادي عند الوالدة ديالي ان شاء الله باذن الله. هما الدراري فرحانين، هما سابقين في الطريق. هنا واحد البلاصة كندوزو فيها داك الشجر ديال الاركان، قلت علاش ما ناخذ شي صوره هنايا. ها هو كما كتعرفوا منطقة سوس راه معروفة باركان. هانتوما احنا قربنا ان شاء الله باذن الله. الوليدات فرحانين انت غير يوصلوا عند جدهم ان شاء الله وجدهم. عيد مبارك سعيد، عيد مبارك سعيد، بارك عواشركم. عيد مبارك سعيد، بارك عواشركم. وانتم من بعد ما وصلنا عند جدهم لقيناها وجدت لنا واحد الطويجين تبارك الله ما شاء الله. ها هو هذا هو الغدا ديال العيد. ومن بعد ما تغدينا البنات مشينا جبنا معكم واحد الدورة في واحد البحيرة عندنا. ها هي كاين نعناع تاع فليو اللي كيعجبو النعناع، مرحبا. هانتوما الصراحة الطبيعة هنايا زوينة الصراحة، ما نقولش لكم واحد الجلسة هنا واعرة. وان شاء الله غنشارك معكم مازال شي فيديو. وهنا راه كاين السلاوي، ها هو باقي صغير، كاينه الفلفله. هاد الدراري جاو معايا فرحانين كيجريو في الطبيعة تبارك الله. هانتوما السلاوي، كاين الفلفله، كاين الخرشوف، كاين اللفت، عطا الله الخير الحمد لله. والدراري هنا ناشطين غير غاديين كيجريو. وان شاء الله نشارك معكم شي طاجين باللفت، شي فيديو ان شاء الله. شاركتو معكم ديال اللفت فايت ليا، شاركتو معكم، غنشارك معكم طويجين بالسلاوي ان شاء الله. عفوا بغيت نقول لكم غنشارك معكم طويجين بالسلاوي ديال اللفت، راه شاركتو معكم. محمد ديالي كيجري عجبو الحال. هانتوما الطبيعة تبارك الله. الحسين حتى هو. هانتوما شو الطبيعة، شو الخضوريه. هنا عندنا الفصه هادي كيحصدوها البهايم. هاد الفصه هادي كاين هنا الشجر ديال الكرموس ديال الطراك، ها هو. وهنايا كاين الخرشوف، كاين اللفت. شاركت معكم في الطويجن ديالو. اللفت البلدي راه ديتو من هنايا، ها هو. الصراحة داك الطويجين جا يا سلام. وغنشارك معكم حتى شي طويجين ان شاء الله بالخرشوف. هانتوما عطا الله الخير. وغنشارك معكم شي فيديو هنايا ان شاء الله في هاد الطبيعة عاوتاني، شي كاسكروط ولا، مهم خليه يكون مفاجاة. السي محمد غير كيجري، ها محمد كيجري. كاين البقيرات حتى هما، راه غنوريو لكم البقيرات اللي فايت لينا حتى هما، وريناكم اللبن تاعهم، اللبن الفري ما شاء الله، كلشي طبيعي الحمد لله. هاد الدراري كيقولوا لكم ما تنساوش commentaire، ما تنساوش les likes. ها البقيرات ديالنا هادي راه كلات شبعات جلست ترتاح. كنتمنى البنات اللي عجبها الفيديو ديالي ما تنساش ال like، ما تنساوش الكومونتيرات، وشكرا لكم بزاف بزاف، تبارك الله عليكم.